السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من غدي 17 ويا الباب الثاني عشر. مشيت وأشوفه يصب عرق. فرت قمت أحترق من قال أبوك. حرمنا من كل شي إجا ببالي رائد كان يشبه ضحكته وسوالفه رائد. أبوي وأمي وخواتي ضرب على الحائط. حسيت الحائط اهتز. لك ليش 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 مسوي لك؟ رجعت له. لزمته من ياخذه ضربته راجدي فريت وجهه. قسما بالله أدوس بطنك بالقندرة. لا إلك قعدت على بطنه وأضرب بيه. فقدت. جبت الكرسي وفلشته على راسه وأدقن على راسي ولك ليش. سحبت الميز ودفعته عليه وهو ظل يصيح. قمت أصيح بعلي صوتي ليش ولك شو مسوي لك. تمينا شو مسوي لك؟ احنا تأذينا وتقتل ابونا. ضحك وبكى بنفس الوقت. رائد يفتح وحدة من حدايد السكة لازمة من هدومه. حكى بهالحكاية. به بهت وجهي. وانا اصب العرق والدم وحرق اعصابي. رائد الضحك. اي اخوك عرف انا ساهمت بالتفجير صار بالبصرة وراد يبلغ علي وكان دزيت واحد يكتله واخوك ما مات. واضحك. خابر لي الولد. قال لي ما مات. قلت له موته واضحك. والله قال رقعت على راسه ببلوكة تفلش. هو يحكي وانا نار كبره. صرت دموعي تنزل. رجال بهذا اليوم دموعي نزلت من بعد سنين ضامها بصدري. ولك اخوي قد ولدك. الله اكبر يا عالم شحكي. لزمته واشمه بالقاع وأدق راسه براسي بالقاع. موتت روحي. نار تسعر بصدري. إن مرد. عرفته. هل كان إن انتشيت على الحائط. أخوي هذا أخوي. تذكرت من نقعد على السفرة وناكل ونضحك ومن ينام بالليل وكل شوي يقول ايش ناقصكم. من باكر اجيب ويشتري لي ملابس المدرسة ويقول لي حارب انا احاول الدنيا بيك. رجعت له دفرت له دفر من وين ما يوجعه وصيحة ماله والي. قعدت بالقاع انتهيت فقدت ضغطي. علق. قمت اصب عرق متت هنا وحسيت دموعي حرقتني حرق. استلمت الواقعها. بكيت أكثر مرة أبكي هالقد من بعد سنين مرت أبكي وأشهق. قتلت أخوي أبوي. ليش يا عمي مو أنت نفس الدم مو أنت وياه قعدتوا على نفس السفرة. ليش يتمتنا وأكلت أموالنا ليش ما كفاك و... وك... وقتلت أخويا حزام ظهري ما عندي غيره. ليش عمي؟ بسببك أمي انشلت وصارت عاجز ودموعها على خدها ما عندها غير دموعها وخواتي اللي كبرن من قهرهن وبنات صغار يشتغلن. عشنا بفقر وانت عشت بنعيم. عشنا ايام ما عدنا لقمة وننام جوعانين. ليش عمي ما اريد منك شي بس قل لي ليش. ما حكى شي وظل يباوعلي بقهر وعيونه تصبت دمع. باوعت له ضحكت تبكي. ليش انت هم عندك قلب وتبكي همت راح تنال جزائك دنيا وآخرة وأيام معدودة على ساعة تموت. بس ما تموت موتة وادمة راح تموت وانت راح تتوسل رضانه وتتمنى بس الله يرحمك. راح تموت موتة شلب وتفطس بيها هيهات. أسامحك تحلم وحق لا إله إلا الله تحلم. عفت وقمت على حيلي عدلت ملابسي بطل الماي غسلت وجهي سبيته على راسي. فتحت الباب ووعت عمي جاسم والحراس قبالي. ابتسم وهز راسه. بست راسه طلعت للمكتب. بقيت ساعات وشريط حياتنا مر قبال عيني. ورا باكيت أطحن. أخذت حباية الضغط افتحيت شوية. أخذت السويش طلعت بوجهي للبيت. أول ما فتحت البيت وباوعلها بتعب محتاجها تعبان. تعودنا على الموت نسمع موت منا ساعات نبقى نطحن بروحنا وراها يمر الوضع عادي. تعودنا وروحنا أموتن شوية رافعة الدشداشة وأنا محتاج ولا تقول تعال وعضعن. وهي شحمة والشمس القليلة ضاربة على من الجراج صايرة خدودها فراولة. ما حسيت بيه ومندمجة بغيت أبوعلها وأمشي بهدوء. هي هنا راحتي هنا أنا عافية قلبي ودوج روحي. هنا أذب من تعبي وأذيتي. وصلت إليها وتغسل بالجراج والحائط كله. ما حسيت لحد ما سحبتها خليت راسي بركبتها من ورا. فزت وضحكت خلت ايدها على راسي. بقيت ابوسها واسحب شحمة شمت اذنها. ضحكت وقالت ايش وقت جيت حبوبي. امشي فوتي جوا ورا جاي وراك. امي وين؟ مو اريد اكمل ما بقى عندي بس قلت لك فوتي ولا حبيبي ما كنستي اشتغلتي لابد. بس غسلت رؤودي ورا ما هي تحكي عضيت خدودها. اخ رجعتيني ليش
وجعتني ليش تعبان رهف اليوم عمي خرط الضامن كلهن داريت عليها لزمت وجهي اتبوع بعيني شنو ضام قلت له الأخوية وأبويه هو إلا إيدي بيها عفست وجهي عود صدق اي والله سحبتها لحضني وشميتها خدبت روحي رفعت راسها اكيد تعبان تباوع لي بعيون بريئة بعيونها الجرهن جنهن سما عيون الذبلان وانا غرق بعيونها ليش في عيونك حمر بعيونك هواية حكي تعال لزمت ايدي وانا طفل بيدها اول ما طبيت البيت فتحت الدقم حطيت راسي جوا البوري اغسل رفعت راسي بيدها الخاولة مبتسمة وتباوع لي دنقت وهي تمسح راسي وتجفف جففة وتمسح وجهي وأنا خدران بعيونها ملامحها لزمت إيدها وبست بطن إيدها ليش أحبتش هالكثر أضحك لأن عيوني زرق ضحكت رحت بست أمي هي تباوعلي بقلق لا تخافين يما تعبانة من الشغل حبيبتي رفعت رفعت راسي رهف نزلت عيني على طولها بعدها مخلية داشة ورجلين طالعة ذوبني منظرها مدنقة ومتنقعة معي بوعت لها شويتها تصعد مختنق وأريد أحكي لها بقلبي قعدت تهم رجلين رجل أمي حطيت راسي على رجلها رفعت إيدها تمسح راسي شميت ريحة دشداشتها نفسها ريحة المسج يمه رفعت راسي بستها وصعدت رحت وراها مو حضن هو بوس وعض وموتتها وجعتها وخسيت عليها نامت وهي على صدري بقيت أشمن بشعرها لحد ما غفيت وما أدري ايش قد نمت فزيت عليها تلعب بشواربي إلا الشوارب لزمت إيدها وتضحك هاون ايش تعرفين نقطة ضعفي لا ما أسويها بعد حرب وأضحك ظليت أدغدغها وأضحك على ضحكها اللي ملا الغرفة عضيت خدها كافي ما تشبع رهف أريد أنام بحضنك هالمرة شويك تعبان احجيلي نمت بحضنها وتلعب بشعري حكيت لها كل شي وأسمع تبكي وشهقاتها مسموعة وبكيت وياها بدون ما أخجل لأن رجال ولازم ما أبكي مرتي هاي بنتي حضنت راسي حيل وزادت تبكي سكتتها وبقيت بحضنها مثل الطفل نايم بحضن أمه حكت حرب الدنيا تدور وكل ظالم ياخذ جزاءه اليوم أو باكر وبشر قاتل بالقتل وبشر القاتل بالقتل لو بعد 100 سنة هم ماتوا شهداء لأن الله يحبهم شوف عمري ملك الموت ينقي شهداء تنقع مثل حديقة كلها ورد اكو ورد ريحتها طيبة حلو واكو ورد سام واكو ما بريحة واكو ورد ذابل الورد اللي ريحته طيبة هذا الإنسان اللي أعماله زينة واللي الله يحبه واللي هم شهداء واللي ياخذهم وينقيهم من بين كل الورود حتى يخلصهم من المكان اللي مزروعين بيه بين الورد السام من ياخذه تبقى ريحته بكل مكان وبالطيب وبالخير أما السام راح ينشر سمه بكل مكان لين يغار بحقد ويريد يسمم الناس كله فالله يبقي لحد ما يجي يوم يموت موته يكريهه بسبب حقده وسمه وغيرته باقي الناس اللي ما عليهم أحد هم الورد الباقي ريحته طيبة بس أكو اللي يتأثر بالسم ويبقى بالنهاية أما اللي يوازون أو يبقى محافظ على نفسه منو الأفضل بين الورد اللي عطرها طيب هنا شفت الحمد لله الوردة خلصت من مكان ما يناسبها الله ياخذها المكان أفضل وأحسن رهف الموت حق وواجب بس الفقد يأذي المحب الإمام علي عليه السلام يقول فقد الأحبة غربة بس بنفس الوقت الله مخلي النسيان واللي ينسى ينطيه قدره تخليه يتعلم ويتعود على الفراق هي الدنيا هيج ارتاحيت كلامها وغفيت بقيت تحكي وتقرأ قرآن على راسي نمت براحة لحد ما حسيتها تتحرك قامت عني وكملت نومتي مرت أيام وعمي انحكم مؤبد خسر شركاته وبيوته لأن واقع بدين وغرقان بعائلته تشتتت مو شماته بس الله بالمرصاد طلقت منه وكان عندها بيت وحدها لأن هي موظفة وقدرت تمشي أمورها بس كانت غيرتي ما تسمح لي أعوفهم كنت بين فترة وفترة أسأل على أخبارها كنت بالدوام بيومها وجرائم إشكال تجي ولعبان نفس حط لك راس يتحمل واسمع لهم تويني كمل الشغل وفات الحال دقيت تحية وكنت أخابر صاحبي يداوم بالجهاز سيدي بيت الدعارة اللي ألقينا القبض عليه صار موجود بالمركز دنقت لزمت راسي مصدع أشرت له فوتهم دخلا 7 بنات مكياج وجسمهن طالع ولا نوم وعينهن صلفة ولا مستحيات ولا خايفات راوت الوحدة يطلع عمرها ب30 وشعرها أصفر رحت لها
قد كلها شرب وتخان أكره الواحد بروحه. شو اسمك انتي حياتي؟ اسمي سلو. احجي عدل بلا طياح حاض. اسمي سليمة سيدي. انتي بئيسة لا حياتي آخر مرة أقلج احجي عدل لا أدوس ببطنك. شو وقت نخلص من شكول شنت زفرة؟ أعصابك عيوني قابل شو مسويه؟ غايب باب رزقنا سدي حلقك بنت القندرة. اخذوها من وجهي وخلي سليم يحقق وياهم بنات الكلب أمام وصلاف ملفوفات. حاضر سيدي. ظلن يمشن وحدة ورا الأخ. طلعن وبقت وحدة آخر وحدة كانت تبكي خنق. يطلع عمرها 17 سنة وبوعت لها ولازم راسي ما تولين وراهن. صارت لي شريفة وتخافين أنا بورا. راد يقومها. ظلت تبكي وتدفع بي وتصيح أريد أهلي أريد أهلي عمو الله يخليك. رحت عوفها أوقفي. شقت ووقفت ترجف ليش تبكين منو هذا شغلشن وفرحانات بي؟ سيدي أنا بريئة. عليك بداعة أمك بداعة أبوك. أنا مخطوفة الله يخليك. أنا بنت عوال وعندي أهل. اتصل على أهلي أبوس إيدك. انزل على رجليك أبوسها. شوف إيدي شوف. رفعت إيدها زرقا ومحروقة. بقيت صارفا شافتني غرقا حتى أثق بيج. هسه تكتبين كل أقوالك وشنو عندك حكي تحكي. أركز بيها وملامحها وأحكي حتى أقرأ إيش بيها وما بيها. حكي السيدة أحلفك بعزاز قلبك. هسه اتصل قدامك على أبوي وأخوي. أنا عائلة معروفة وأبوي تاجر والله مو طريقي حتى هذا. أحلفك بأمك خابر لهم. أنطيك أنطيها. طيت التليفون وترجف قاعد بالقاع. اتصلت مرة مرتين رد. ألو لك محمد أخويا. قامت تلطم وتبكي وتصيح محمد لك محمد. أنا ندى. محمد تعال الحقني محمد. أنا ندى. أسمع صياحهم وهي تريد تلزم التليفون ما تقدر. أخذته منها. جاوبت ألو السلام عليكم هنا مركز منو حضرتك؟ عليكم سلام. يحكي ويرجف ويبكي. أنا أبوها هذا محمد أخوها. بنتي يمكم أمانة هسه جايين عليها أمانة دير بالك عليها. ألف رحمة على والديك. تمام حجي اهدي يلا انتظرك. تابعت بوعت لها ساجدة وتشق وتكرر الحمد لله يا رب انقذني قبل ما ياخذوني بالحمام. الحمد لله يا ربي. تندعي وتبكي. كانت ملابسها مخلعة. وصيت الولد يجيبون لها عباية أو شي يسترها. شوية جابوا لبسته ورجعت تسجيل. بقيت على وضعها وأنا صافن. تسوي يمكن 3 ساعات بقت هي ساجدة ما تحركت. قلت هاي بس لا ماتت. صحيت بصوت عالي. يوم عودة صاحت اللهم أنا ما قامت لحد ما جو أهلها. دخل أبوها يطلع عمره 52 سنة. عيونه كلها تدمع وأخوها يبكي بابا نداوي. يرجف رفعت راسها. عيونها وجهها كله دموع. ابتسمت ووقعت أغمى عليها. ركض شالها وحضنها يبوس بها وأخوها غسل وجهها. فزت وظلت تصرخ وتبكي ليش ما دريتوا ما دورتوا علي؟ ليش خليتوهم يضربوني؟ اشتاقت لك بابا محمد اخوي. لا تعوفوني. ظلت تصرخ حتى انا دمعت عيني على الموقف وهي بحضن ابوها مختنقة وتبكي بحبقة واخوها قاعد ويبكي. اجا باس ايدي. ما انسى فضلك سيدي طول عمري. ما انسى لقيت اختي الوحيدة. فضلك الله يحفظك افديك بعمر. ما سويت شي السالفة مشكور سيدي. فضلك ما انسى ما درت ما رديت. بس ابتسمت راح لها. حطها على صدره ويبكي. ايش قد يحبها أبوها. يخاف ويبكي ويصيح. هي نداو فرحت بفرحتهم. كل ما كملنا كل الإجراءات والفحص وأرسلت لهم فحص طبي وقعدتهم بالمكتب وخليتها تحكي. سالفتها ساعة تبكي وساعة تشهق وتكمل. كنت طالعة من المدرسة دوام ظهري. ريان قالت امشي نشتري مرطبات. اشترينا وطلعنا نمشي. بيتنا مو كلش بعيد. اجت سيارة ورانا. سحبني الولد من ايدي وريان. بقت لازمتني وتصرخ بس ما حد بالشارع. طلع الولد ابو المرطبات كان يرمي الولد بابا. ما ادري مات لو عاش. بجيت وقمت. نزل الولد دفر ريان وقعد بالقاع تصرخ. حط على حلقي ما ادري شنو اغمى علي. بابا اخذوني مكان كله ناس مو زينة. رقص ملابسهم فاضحة وبنات وولد. بالليل يدخلون ولد ويشربون. كنت بس اسجد وادعي الله بابا أنا أدعي وطلعني من هالمصيبة. كنت واثقة بالله من الله مثل ما علمتني إنه أخلي ثقتي برب العالمين يحل كل مشكلة. رجعت كملت. بقيت هناك أسبوع. يمكن كل يوم كانوا يقتلوني وهاي السلو تتشويني لين أظل أصرخ وأقرأ أبوجه قرآن. أتخاف من كانت تقوم تقتلني
وتقطعني كتل تدخل ولد علي، وبابا ما أعرف كانوا بسرعة يطلعون بدون ما يسووا لي شي، وأحسهم خوش ولد لين ولا واحد غرب إلي ولزمني ما أعرف شلون. بس بابا والله كان الله يحميني، ما أدري شلون أوصف لك. وراها قلت لك أخذونه وكتل، كتلوني كتلني، خلتني ألبس اللبس السخيف ما لبسته أبد. جابت ماي حار وذبته على رجليه، حرقتني أشوفها، رادت ترفعها وشافتني نزلتها. بعدين أويك بابا شريت لها تكمل أخذوا هناك مكان كله شرب ورقص وبنات وضويه ملهى كانت أوقف بالظلمة حتى ما تبين، لزمتني من إيدي ودفعتني، صارت الأضواء علي، قمت أبكي بحرقة قلبي، كان حسيت واحد لزم إيدي، تعال يا حلوة شل خرب شرفك إذا عندك شرف. دفعته وكرت وأصرخ دخيلي يا أم الحسن لحقيني. قمت أعيط وأصرخ، كان سبحان الله فاته وشطه وهياني قبالك، حضنته وبكيت سبحان الله العظيم رب العرش العظيم اللي طلعني من هالكارثة. بابا قسما بالله أنا ما أبي أشوف واحد لزمني وما خلى نرجع لماما. طوالي وقال سيدي خلصت الإجراءات، فركت وجهي، هي خلصت بس وقع هنا، سووا فحص طبي تلقوا الحمد لله على السلامة. بشكور الله يجزيك كل الخير. طلعوا وبقيت أفكر بكلامها، حسيت أمها متوفية، عرفت من نظرة أبوها، شاورت أخوها متوفية. بوالي بحزن وهز راسه، شفت قدرة الله شلون طلعه من مكان القدر، وبقيت نظيفة، بقيت نظيفة. فكرت هم هيك وشافتني تتشافى بنتي من مرضها، وطلعوا وأنا توني سديت باب الغرفة حتى أرجع للبيت، وخابرت حلا حرب الحق مرتك خويا دخيلك لحقنه.